شكون؟ انا. اهلا، السلام عليكم. شو خصك؟ معمر يسكن هنا؟ بيديكش مدلك؟ يا ودي لا، ال colis تاعو لحقوا. colis شكله. يا ودي لا، هذه تاع اليوتيوب بعث. صح، اي انا كش ما قلت، كش ما كاين وليدي كبر وراهم يلحقوه les colis. هيا السلام عليكم. ورحمة الخطرة الله. الجاية صح، نعاود صح. نجي عندكم كي يلحق مليون. ويحفظك ان شاء الله. ام معمر، وين راك؟ شد تاع اليوتيوب، بعثوا لك هذه الكرتونه، مش شد. شوف يا هذه الكرتونه، على باليش انايا، حلها وشوف. إيه صح. حوجي شي هذه الضوء ضارب لك في وجهك لامبا. هذا الذرع الفضي تاع اليوتيوب. الدرع الفضي تاع اليوتيوب تاع فضة هذا؟ لا، ماشي تاع فضة، بصح داير كيما الفضة. ايه، انا قلت تاع فضة نبيعوا ال bijouterie كاش ما نستفادوا شوية دراهم، فاهم؟ تبيعوا ال bijouterie؟ هذا يعطوني فيه 100 مليار ما نبيعوش انا. هذا cadeau من عند اليوتيوب. ها شوف شطاوني معاه. بسم الله ما شاء الله. شوف، اباك بلي الهضرة تلف لك. شوف يا شباب، شوف شوف. كل شيء بارك عليك وليدي، ان شاء الله تجيب هذاك الذهبي تاع المليون ومن بعد تجيب تاع الالماس، هكاك نبيعهم كاع ال bijouterie. هادي يا ربي مستحيل نبيعهم، ما هوش. يا مو ذهب، ان شاء الله تجيبهم بس. امين يا ربي، امين. ان شاء الله. قول لهم يديروا abonner. نصور انا ما كاش كيفاه هاكا. هات انا نصور معاك، غير نتايا وقليل ما خدمت معاك فيديوهات. هات شوف لي هنا. ايه معليش، هاكا بصح غير بالعقل خير من نطيحو. هات، شوف، بسم الله، صورونا صورونا. ايه شوف.